الحمد لله، بسم الله. درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو بإذن الله لوبسيون بلاج دو كولور. لانتيغي ديال هاد لوبسيون اننا غادي نتحصلو على اون سيليكسيون انطلاقا من واحد اللون معين عندنا في وسط ليماج. مثال، عندي هنايا هاد الكازون في وسط ليماج، بغيت نديرلو لا سيليكسيون بشكل كامل. في هاد الحالة غادي ندير منو سيليكسيون ومن بعد بلاج دو كولور. بلاج دو كولور لو برانسيپ اللي تتخدم به هو لو برانسيپ ديالاش ديال لو نوار اي لو بلون. هنا ملاحظة يقد نتوما ملي غادي تخدمو بهادي يكون عندكم باغ ديفو ايماج هنايا. غادي نعزل سيليكسيون، فهنا لاحظوا لي زون اللي مصبوغين بالبيض هما لي زون اللي غادي يكونوا سيليكسيوني، و لي زون اللي مصبوغين بلو نوار هما لي زون نون سيليكسيوني. غندير نخلي هادشي باغ ديفو، غندير اوكي. النتيجة شنو تتكون؟ انه لي زون كيما قلت اللي مصبوغين بالبيض فوتوشوب تيدير لهم لا سيليكسيون، بينما الاماكن اللي مصبوغين بالكحل فوتوشوب تيخليهم بشكل عادي نون سيليكسيوني. ليكزارسيس ديالنا هو غادي نحاولو نسيليكسيونيو كاع هاد الكازون اللي عندنا في وسط ليماج. في هاد الحالة غندير سيليكسيون ندي سيليكسيوني، وغادي نعاودو ايطاب باغ ايطاب باش نوصلو للنتيجة اللي بغيناها. بلاج دو كولور هنايا. قبل ما نخدم بالبيبات ملاحظة فوتوشوب تيقدم لنا مجموعة ديال الالوان غادي نتيستيوهم، مثلا لو روج، وهنا رديتو البال ما عندنا حتى شي حاجة مصبوغة بالبيض. علاش؟ حقاش ما عندناش لو روج في وسط ليماج. غادي نتيستي بلو جون، هنا فوتوشوب لقى بعض الاشياء عندهم علاقة مع لو جون ولكن ما دافش اون سيليكسيون 100%. فغادي نتيستي بلو فير الى غير ذلك. ملاحظة هاد لي كولور مثلا تيقدو يعاونونا ولكن ما تيكونوش فيابل على 100%. في هاد الحالة تنفضل نخدم بيبات. قبل ما نخدم بيبات بالنسبة طون كلير طون موين طون فونسي نون امبريمابل هادو غادي نخليهم في اون فيديو ابار غادي نشرح شنو المعنى ديالهم. كولوراسيون دو لابو غادي نشوفوها باذن الله في وسط هاد لا فيديو. في هاد الحالة غادي نكليكي على بيبات، و لو شوا مين تندير بيبات يعني تنخدم بيبات عادية، بيبات بلوس، وهنايا ندير بيبات روتيري. فبيبات كليك ونمشي نكليكي مثلا في هاد لا كولور في لو فير، نزيد واحد شوية ديال لا توليرونس، وهنا الريزولتا لا ديتو البال فوتوشوب تيسيليكسيوني بمعنى تيصبغ مجموعة ديال الأماكن اللي بغيت نسيليكسيونيهم، هنا تيصبغهم بالبيض. نزيد لا توليرونس بحال هكا. فهنا لا باقي مجموعة ديال الأماكن مازال ما تسيليكسيوناوش. في هاد الحالة غادي ننزل بيبات اجو ونكليكي في هاد لي زون اللي مازال ما مصبوغينش بالبيض. هنايا سبيل المثال غادي نكليكي هنايا ولاحظوا هادوك لي ديتاي او هادوك الأماكن تيبداو يتصبغوا بالبيض. فملاحظة هنا يمكن لي نكليكي في وسط ليماج، يعني هادي فين كاين البيبات، او في وسط هاد ليماج الصغيرة اللي فيها البيض والكحل. غادي نرجع لهنايا وغنشوف هاد لي ديتاي. لاحظوا غادي نسيليكسيوني، يعني غادي نكليكي في وسط ليماج هنا، كذلك في هاد الاماكن. شوف بعض الاماكن اللي مازال ما تسيليكسيوناش غادي نحاول نسيليكسيونيهم بحال هكا. لاحظوا لو ديرني كليك من كليكيت شنو بان دي ديتاي، بان هاد لي توش اللي كاين هنايا. في هاد الحاله غادي نقص، اما نقص لا توليرونس اما ندير اديسيون انولي بيبات. في هاد الحاله غادي نفضل نقص بيبات بحال هكا. وبعض الاحيان حتى لا غلط يمكنني نخدم باش نخدم بلوبسيون ديال روتيري، بمعنى لا كليكيت على ديك لا كولور غادي يحيدها ما تبقاش مصبوغه بالبيض تولي مصبوغه بالكحل. غادي نزيد نقص لا توليرونس هنايا. غادي نشوف هاد الاشياء، يعني غادي نرجع هنايا ونكليكي على هاد الاماكن تيستيهم ونقص لا توليرونس بحال هكا. بانت لي هنايا مزيان، يعني الا ما خطاتش سيليكسيونا كلشي. نتيستي كليكي في هاد المكان سي بون. هنايا قبل ما نكليكي على اوكي ملاحظة عندي ان ابيرسو سون تيخلي لو نوار اي لو بلون او نيفو دو غري. فلاحظوا نيفو دو غري شنو تيعطي؟ انه كاع تيعطي تقريبا نفس ليماج اللي كاين هنايا. لو بلون زون سيليكسيوني و لو نوار هي لا زون اللي مغاديش تسيليكسيونا. اما ندير لابيرسو نيفو دو غري ولا بلو كاش نوار، بمعنى لو نوار هنايا راه ديتو البعد لا زون تيخليها بلو نوار، بينما لا زون اللي مصبوغه بالبيض يعني لا زون دو سيليكسيون تيعطيها لي كولور الاصليين اللي كاين في وسط ليماج. نزيد نتيستي كاش بلون، ومن بعد عندكم هنايا لو ماسك. ملاحظه لو ماسك عنده معنى اخر غادي نشوفوه في دوطخ فيديو. فتيبقى عندكم لو شوا انكم كلكم تخدموا بحال هكا بنيفو دو كاش نوار، وهنا تخدموا بحال هكا تكليك تزيدوا ولا تنقصوا الاشياء اللي بغيتو. فمن بعد مثلا تيتبين على اساس ان درنا لا سيليكسيون ديال هاد الكازون كامل في وسط ليماج شنو تيبقى اوكي فقط. ولا ديتو البال تنتحصل على لا سيليكسيون ديال الكازون كامل. يمكن لي ندير فقط لي كولور ويمكن لي نخدم بشكل واسع من بعد. فمثلا غادي نزيد ان ديغرادي
لوباسيتي ديالو ناقصه واحد شويه. هنا هاد لي كولور بحال هكا وغادي نكليسي غير باش ندير ان بتي تيست. سيليكسيون، ندير سيليكسيون. لا بديتو البان تنتحصل هاد النتيجه انني درت لا سيليكسيون ديال الكازون كامل ومن بعد دوزت عليه بان ديغرادي. هنا غادي ندوز لا دوزيام ايماج وغادي نشوف فيها دوطخ اوبسيون عندهم علاقه مع بلاج دو كولور. دائما سيليكسيون بلاج دو كولور وغادي نكتشفوا هاد لوبسيون ديال لو كلوستر دو كولور لوكاليزي. اول شيء قبل ما نخدمو بها دائما بيبات سيليكسيوني غادي نكليكي في هاد القهوه اللي كاين هنايا. النتيجه شناهي؟ تيسيليكسيوني جميع الاماكن اللي عندهم نفس اللون ديال المكان اللي كليكيت. غادي نقص في لا توليرونس ونجي نكليكي هنايا فنفس الشيء لا بديتو البال تيسيليكسيوني جميع الاماكن اللي عندهم نفس المكان ديال اللي كليكيت بدون استثناء. ملي تنقول جميع الاماكن بمعنى ليماج كامله، ولكن لا بغيت انا يسيليكسيوني غير هاد الاماكن اللي كاين في وسط هاد لاطاس بمعنى في وسط هاد الكاس ديال القهوه. في هاد الحاله لاحظوا غادي نخدم بهاد لو كلوستر كليك وهنا عندي جوج ديال الحوايج غادي نديكوشي كلوستر. لاحظوا ليطوندو ما تيبقاش باين، نكليكي على لو كلوستر ليطوندو تيتاكتيفا 100%. ملي تيكون 100% بمعنى انه فوتوشوب تيسيليكسيوني جميع الاماكن اللي عندهم نفس لا كولور ديال المكان اللي كليكيت فيه. ولكن لا نقصت ليطوندو ولاحظوا النتيجه هنايا في وسط هاد لا زون فهاد الحجم ديال او المكان ديال لا سيليكسيون تيبقى يضعف بشويه بشويه. نزيد لا توليرونس باش يبان اللون الابيض ونقص بحال هكا ونكليكي في هذا المكان. فهنا فوتوشوب مثلا ملي تيكون ليطوندو ضعيف فما تيمشيش يقلب في الاماكن البعيده فتيقلب غير في الاماكن اللي قراب ليه. بينما لا كان ليطوندو شحال ما كان ليطوندو الحجم ديالو اكبر شحال ما فوتوشوب تيتوسع في لا ديتيكسيون ديال الاماكن اللي عندهم نفس لا كولور ديال المكان اللي كليكيت فيه. فهذا هو المعنى ديال ليطوندو. في هذه الحاله الا بغيت نسيليكسيوني فقط هاد القهوه اللي كاينه في الكاس غادي نقص ليطوندو غير بهذا الشكل حتى نتحصل على النتيجه اللي عندي هنايا. غير بحال هكا نعاود نكليكي هنا ندير لاجو ونتحصل على النتيجه وندير اوكي غير بهذا الشكل. وهنا لا ديتو البال دار لا سيليكسيون غير ديال هاد القهوه اللي كاينه في وسط الكاس. هذا هو لوغو ديال ليطوندو. اسيوس يمكن ندير ايماج ريغلاج ونزيد لا تانت اي ساتوراسيون وهنا مثلا نطلع واحد شويه ديال ساتوراسيون ماشي بزاف ولومينوزيتي كذلك نقص غير واحد شويه. اوكي نشوف الريزولتا ندير سيليكسيوني لو ريزولتا بحال هكا باش نبدل لا كولور ديالهم بشكل خفيف واحد شويه. فهنا غادي ندوز لا تروازيام ايماج. تروازيام ايماج ملاحظه غادي نفيرمي هاد لي زيماج نو با انجستري كذلك نو با انجستري هنايا. وهاد ليماج غادي ندوبليكيها غادي نمشي غير لايماج دوبليكي. هنا غادي نخلي غير نفس السميه زائد كوبي كيما دار. ومن بعد لافيشاج غادي نقسمو غندير افيشاج فورما سمحولي او لوبسيون كاينه فونيتر ماشي في افيشاج فونيتر ريورغانيزي ومن بعد غنقول ليه دو فينييت فيرتيكال بحال هكا. غادي نخلي هاد لوريجينال على اليسار وغادي نخدم في هذه ديال اليمين. فهنا كليك ونمشي سيليكسيون ومن بعد بلاج دو كولور. اون فوا درت بلاج دو كولور ما غاديش ندير لو كلوستر ولكن غادي نخدم بهاد لوبسيون ديال كولوراسيون دو لا بو. هنا اوتوماتيكمون من نزلت كولوراسيون دو لا بو شنو يوقع؟ فوتوشوب تيدير ان كالكول و تيديتيكتي لا بو ديال هاد الشخص اللي عندنا هنايا. يمكن لكم تزيدوا عليها لوبسيون ديال ديتيكتي لي فيزاج. فلا ديتو البال يعني تيديتيكتي الفيزاج يصبو باليد زائد اليد ديالو. ومن بعد عندكم لا توليرونس يمكن لكم تزيدوا فيها تنقصوا فيها اوكي بهذا الشكل. ولاحظوا القوه انه تيدير لا سيليكسيون ديالو. ملاحظه هاد لوبسيون ديال كولوراسيون دو لا بو كاينه فقط في وسط فوتوشوب سي اس 6. في هاد الحاله مثلا هاد الشخص غادي ندير ايماج ريغلاج تانتي ساتوراسيون وغادي نقص شويه من هاد لو روج اللي عنده هنايا. فغادي نقص ماشي بزاف غير بحال هكا باش ايكيليبري لي كولور. اوكي سيليكسيون ندير سيليكسيون النتيجه لا ديتو البال هنايا باش يكون غير بشكل عادي ما يبانش هاد لو روج اللي زايد في وسط ليماج.